السالفة؟ ها هي بطل بطل يا حبيبي، بطل بطل باب، بطل باب، تعال تعال. ها شنو هذا؟ ليش مسكرين الباب؟ بطلوا بطلوا الباب، شنو هذا؟ وين؟ شنو هالمكان هذا؟ شنو مكان؟ ما تحجون انتوا، شو قاعد تطالعوني؟ هدي هدي يبا، هدي هدي يبا. شنو عسى ما شر الحبيب هذا؟ شو وين مكانكم؟ انت الطب النفسي. انا الطب النفسي؟ اي يبا. والله شايفني الطب النفسي. ايه هدي ايدك، وخر. بس خلاص خلاص، وخر ايدك. هذا مصجر، وخر ايدك. شايفني عندكم انا؟ شو السالفة؟ ايش فيكم؟ ايش تبون انتوا؟ يا دكتور انا صاحي الحمد لله، ما فيني الا العافية. انا اسمي فاضل وانت دكتور، وهذه مستشفى، واليوم اليمعه، وانت رجل وانا رجل، الحمد لله ما كل العافية. شلون اشرح لك اياها يعني؟ كلامي عدل ولا انا غلطان؟ ما ترد علي، ايش فيك ساكت دكتور؟ عندك اثبات لكلامك ده؟